سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الفيديو خطير البنات. الفيديو ديال اليوم ولا الوصفة ديال اليوم جديدة البنات ومتنوعة، غادي تكون هي الروز بالمجبنه. هي دغيا كتوجد، والاهم هي اقتصادية كما عودتكم في الفيديوهات ديالي. هي الصراحة قليل اللي كيعرف الطريقة، هاد الطريقة ديال هاد المجبنه كيفاش كتوجد. انايا كنديرها في العيد، كنعمرها باللحم وكنزيد عليها بزاف ديال الثومه والملحه، كنعمرها بالملحه صافي، كنعلقها في الشمس حتى كتيبس، كنديرها هي والطيحان. تقدروا توجدوها بلا عيد. هانتوما البنات حتى كتيبس لكم عاد كتحيدوها، كتجي بنينه البنات وغزاله غزاله غزاله مع الروز مع كسكسو، كتصلح مع بزاف ديال الوصفات، كتعطيهم واحد البنه. المهم ضروري البنات مؤكد انكم تكثروا الملحة والثومه باش كتجي هي هذيك. الا بغيتوا الطريقة البنات راه غادي نحطها لكم. المهم ندوزو دابا البنات للمقادير. عندنا هنايا البنات المجبنه، الروز درتو هنايا glacé البنات. هنايا استعملت انايا زلافه ديال الروز كتجي خطيرة glacé. كنرافقها البنات بالخضر، déjà قطعتها باش ما نطولش عليكم الفيديو. هنايا درت بطاطا وخيزو كنقطعو مربعات. ضروري البنات البطاطا تكون كبيرة شوية على خيزو يكون صغير حتى كيشد الطياب. ما علينا، كنديرو هنايا الفلفله كتكون مقطعه مربعات. البصله حتى هي البنات كتكون مقطعه صغيرة البصله. هنايا هزيت واحد الربيطه ديال مخلطه ما بين القزبر والمعدنوس، واحد معلقه ديال مركز ديال الطماطم، معلقه كبيرة البنات. هنايا كنستعمل حتى الزعتر، كيتواتى بشكل كبير البنات مع الروز. جربوا البنات هاد الطريقة راه كتجي خطيرة. هنا جوج ديال الطماطم باش كنزين، وهنا فلفله حارة كتواتى معاها. الا بغيتو ديروها ديروها، الا ما بغيتوش باش ما تطلقش لكم مع الوليدات ما ديروهاش، تقدروا تستغناو عليها. بالنسبة للبنات العطريه هنايا غادي نستعملوا تحميره، سكينجبير، تومة البنات كيتواتى بشكل كبير، تومة، الخرقوم عرق، الابزار، والعطريه هنايا اللي استعملت هي ديال البيتزا اللي كتجي بشكل خطير مع الروز. كنتمنى تجربوا هذه الوصفة البنات، ولا الا غادي تعجبكم كاع الوصفات ديالي. كاع الناس اللي كيجربوهم كيقولوا لي تبارك الله عليكم. دابا غادي نبداو بطريقة ديال التحضير. اول حاجة البنات غادي نبدا بها هي هذه، غادي نهز ديك المجبنه وغادي نديرها تسلق في الماء باش تحيد لي شوية ديك الملوحه. كان déjà كنكون موجده الماء كنغليه. وردوا البال البنات، الا لاحظتوا هنايا ما درتش الملحة، ما كايناش الملحة، ما ديروش الملحة حيتاش المجبنه déjà عامرة بالملحه. صافي هذه هي اول étape كنديروها. المهم نحطها تسلق ونرجع معكم. نحطها غير كنحطها في الماء سخون. من بعد ما تسلقات ليا شوية هذيك المجبنه كما كتشوفوا البنات باقا سخونة هنايا راه كتجي خطيرة. صافي غادي نجيب واحد الطنجره وغادي ندير فيها هاد البصيله ديالي تتقلى لينا مزيان، تنزل لينا. غير جربوا البنات هاد الوصفة راه كتجي من الذ ما يكون. الروز بالمجبنه كيجي خطير البنات. صافي غادي ندير البصله ديالي، غندير لها فواحد الطنجره، غادي ندير لها شوية ديال الزيت ضروري، غنخليها تتقلى لينا حتى تنزل ونعاودو نتلاقاو البنات. من بعد ما تقلتنا البصيله ديالنا البنات كما كتشوفوا هي بدات كتنزل، يلا تبدا تاخذ لون ذهبي. غادي نزيد لها هذيك الخضيره اللي قطعنا مربعات، بطاطا وخيزو والفلفله. غادي نزيدو لها واحد تقريبا كاس ديال الماء، عاد غادي نزيدو لها هذيك العطريه. كنزيدو هاد الماء البنات باش ما تحركش لنا العطريه. صافي دابا غادي نخلي هاد المكونات كاملين يطيبوا شوية ونعاودو نتلاقاو باش نزيدو الروز. من بعد ما خليتها البنات هنايا واحد ربع ساعة كطيب لي ديك الخضرة، كنزيد هذيك الزلافه ديال الروز، كنزيدها وكنحركها même temps باش ما تجمعش ليا، ما تلصقش ليا في القاع ديال الطنجره ديالي. صافي دابا غادي نبداو نحركو مزيان. عاد غادي نزيد ليها ديك المعلقة ديال المركز ديال الطماطم ونبدا نحرك باش ما تبقاش مكوره. ديما البنات مع التحرك مع التحرك مع التحرك. صافي غادي نزيد لها دابا ديك المجبنه من بعد ما حركتها مزيان باش ما تبقاش ليا دوك الحبيبات ديال دوك الحبيبات ديال مركز الطماطم، وما يتجمعش ليا الروز. راكم عارفين البنات القياس. صافي، المجبنه كنزيدها باش تطلق ليا ديك البنه، en même temps طيب ليا، كتطلق واحد البنه رهيبة البنات. صافي، دابا غادي نخليها تقريبا واحد نص ساعه، واحد ربع ساعه. غادي نمشي نقطع الربيع ونعاودو نتلاقاو. صافي البنات، الربيع يتقطع صغير. هادو هما المراحل، تبعت معكم من البداية حتى الاخر باش ننجح معكم هاد الوصفه. صافي البنات، من بعد ما قطعت الربيع الرقيق كنعاودو كنقطعو، كنعاودو ضروري البنات يكون رقيق باش ما يبانش لنا بحال هكا في الطبق. كنزيد ليها البنات الزعتر، راه كما قلت لكم الزعتر كيتواجد بشكل كبير مع الروز، وهذوك جوج طماطم غادي نزين بهم في الاخر. صافي، دابا غادي نزيدهم حتى تبقى ديك ربع ساعة الاخر، غادي نزيد كلشي وغادي ندوز معكم لطبق التقديم. كانت هذه البنات هي الوصفة ديالنا ديال اليوم، الروز معمر بالمجبنه، كيجي خطير البنات، سهل واقتصادي. هنيا زينتو كما كتشوفوا بخويطات ديال الفلفله. انا غادي نحل معكم المجبنه باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل، كتجي طايبه البنات. هاد المجبنه كما قلت لكم ضروري البنات تعمروها بالملحه وتعمروها بالثومه، ومنين نديروا فيها داك اللحم وداكشي اللي باش بغيتو نتوما تعمروها، كتخيطوها ببراك تكون كبيرة، ضروري البنات البرا تكون كبيرة. صافي، كنديروها حدا الشمس حتى كتيبس مزيان البنات، حتى كتيبس مزيان. راه هذه الوصفة اللي كانت زعما كيديروها جداواتنا. هاك كتجي البنات خطيرة خطيرة خطيرة، كتجي مع كسكسو روعه، كتجي مع الروز روعه. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش من like والاشتراك وال partage. دمتم في رعاية الله، الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. وإلا عجبكم الفيديو البنات ما تنسونيش من like والاشتراك، ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات. شكرا البنات، والى وصفه قادمة ان شاء الله.